أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنتعلم رسم القرد، ولكن أولاً ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب. نبدأ برسم الفم بشكل بيضاوي. ثم قوسين للجزء الأعلى من المنخار، ونقطتين لفتحة المنخار، ونكمل بخط عمودي في المنتصف، وقوس لنبين أنه يبتسم. نذهب إلى الأعلى ونرسم نقطتين للعينان، ثم للرأس نمد قوس من جانب الفم إلى المنتصف، ونذهب إلى الجانب الآخر من الفم ونمد قوس أخرى للمنتصف ونغلق الشكل. نرجع إلى جانب الفم ونمد قوس إلى الجانب الآخر. لأذنيه على كل جانب نرسم قوس، ثم قوس أخرى في داخلها. لذراعيه على كل جانب نرسم قوس كبيرة، وقوس أخرى إلى الأسفل، وخط متعرج بينهما، ثم لكل يد نرسم 5 أصابع. من جانب رأسه نمد قوس إلى الأعلى، وقوس أخرى حادة لرجله، ثم نترك فراغاً ونرسم خط تقريباً موازي للذي رسمناه. نرسم خط متعرجاً عند الكاحل، ونرسم القدم بقوس، و5 أصابع بأقواس صغيرة. والآن للذيل نمد خطاً إلى الأعلى ونقوسه قليلاً، ثم خط آخر إلى الأعلى ونقوسه أكثر. عند الخط الأول للذيل نمد قوس صغيرة ونصلها إلى الخط الثاني للذيل، ثم نمد خطاً أفقي طويل إلى يمين ورقتنا لغصن الشجرة. نترك فراغاً تحت الذيل ونمد خط أفقي آخر إلى يمين ورقتنا، ثم نرجع إلى طرف الخط ونرسم قوس إلى طرف الذيل، ثم قوس أخرى، وهكذا نبين أن ذيل القرد يدور حول غصن الشجرة. والآن نكمل شكل الغصن بخط أفقي قصير هنا، ثم نكمل الشكل على الطرف الثاني من الذيل، ونزيد أفرع إضافية وأوراق. وأخيراً لنلون قردنا اللعوب.
تعلمون بأنه يوجد أكثر من 200 نوع من القردة المنتشرة في جميع أنحاء العالم؟ الغوريلا هو أكبر القرود، يبلغ طول الذكر 2 مترين ويزن 250 كيلوغراما. أما أصغر أنواع القرود فهو القرد القزم أو قرد القشة، ويبلغ طوله من 14 إلى 16 سنتيمتر ووزنه من 12 إلى 140 غرام فقط. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.